على مدى تاريخها اهتمت دولة الإمارات بأشجار القرم لحماية سواحلها، كما كانت أخشابها مصدرا رئيسا للتدفئة والوقود، إلى جانب استخدامها في بناء المنازل والسفن نظرا إلى صلابتها ومقاومتها العالية للتعفن والنمل الأبيض. ولم تقتصر أهمية أشجار القرم التي يراوح ارتفاعها بين 3 أمتار و8 أمتار على هذا الأمر فقط، فهي تجذب أنواعا مختلفة من الحيوانات لتحتمي بها من حرارة الشمس في الصيف، كما تعيش الأسماك بالقرب منها. هذا النوع من الأشجار يتمتع بالنمو في المياه المالحة، بالإضافة إلى قدرته على امتصاص الغازات الدفيئة، بما يسهم في خفض نسب تلوث الهواء وخفض تأثير ظاهرة التغير المناخي. كما تسهم غابات القرم في المحافظة على البيئة من خلال حماية الخط الساحلي من التآكل بسبب الأمواج والتيارات المحيطة. كذلك تعزز بيئات القرم تنوعا هائلا للمجموعات الحية من خلال توفير المأوى لأنواع كثيرة من الحيوانات والطيور البحرية والأسماك واللافقاريات المهمة من الناحيتين البيئية والاقتصادية. وتشكل الأوراق والفروع الميتة لأشجار القرم مصدرا هاما للمغذيات التي تثري الإنتاجية الأولية في البيئة البحرية. ولحماية هذه البيئة الطبيعية المتفردة، تواصل الجهات المختصة في الدولة الاهتمام بغابات ومحميات القرم لحمايتها والحفاظ على ما تضمه من أنواع مختلفة من الطيور والأسماك. وعمدت الجهات الحكومية إلى وقف جميع أنواع الصيد في المحميات عبر فرض وتحديث إجراءات وقوانين الحماية.